السلام عليكم، معكم علي من فريق الرقطان. في هذا الفيديو راح نتكلم عن بعض النقاط المهمة اللي تقدر تقوم فيها في فترة ركود أو في فترة الأزمات اللي خارجة عن إرادتنا واللي تجبرنا أن يكون فيه ظروف مختلفة لازم نتعامل معها. الخطوة الأولى اللي راح نتكلم عنها هي إعادة تدريب الموظفين على إجراءات السلامة والنظافة المتبعة في الدولة وعلى المستوى العالمي بشكل عام. حتى لو كان الموظفين مدربين على هذه الإجراءات، إعادة تذكيرهم وتطوير من هذه الإجراءات شيء مهم جدا في فترات اللي يكون فيها ركود أو فيها تركيز كبير على الأشياء اللي لها علاقة بالسلامة الغذائية والسلامة بشكل عام. في أكثر من إجراء تتخذه البلديات والجهات الحكومية، لازم نتعلمه من جديد إذا كان إجراء جديد، وإذا كان إجراء قديم نرجع نأكد عليه. وفي نفس الوقت في نظام عالمي اسمه هاسب، هذا النظام متبع عالميا في جميع النقاط تكون داخل المنشأة اللي تتعامل مع المواد الغذائية، وهذا النظام يركز على النقاط الحساسة اللي يمر بها المواد الغذائية من كونها نيئة إلين تتخزن وتنطبخ وتتقدم إلى الزبون أو تتوصل بشكل عام. إعادة التدريب هذه لازم تكون بإشراف فئة احترافية، وأحيانا نضطر أن نستثمر في أجهزة جديدة أو نغير خطة سير العمل داخل المطبخ حتى نتأقلم مع هذا التغيرات ومع إجراءات السلامة الجديدة. النقطة الثانية هي مراجعة قائمة الطعام المقدمة عندنا في المنشأة. هذه النقطة الكثير ينشغل عنها لأنها تحتاج إلى جهد كبير، وأحيانا أثناء انشغالنا في الأداء التشغيل اليومي إلى المنشأة ننشغل عن مراجعة قوائم الطعام. مراجعة قوائم الطعام تنقسم إلى قسمين. الأولى هي مراجعة المبيعات، نشوف وش القوائم الآيتم مثلا أو الطبق المبيعاته قليلة، نحاول أن نحذفه أو أن نطوره ونغير المسمى حقه أو شكل التقديم حقه حتى يصير يلفت النظر من جديد. إذا كان وصل إلى أعلى مستوى ما نقدر نغير فيه، نقدر نحذفه تماما من المنيو ونجيب طبق جديد يواكب الذوق العام الجديد. إذا كان في أطباق جديدة ظاهرة في السوق تقدر تضيفها على المنيو حقك. النقطة الثانية هي الأطباق اللي تكون ممتازة عندك مبيعاتها ومن الأفضل المبيعا، نحاول نطور عليها، نغير الشكل حق تكون متجددة بشكل دائما بدون ما نغير الشيء اللي يحبوه الزباين فيها، وفي نفس الوقت نقدر نستنسخها إلى طبق جديد ونغير يا شكل التقديم أو القالب اللي تتغير فيه، مثلا نوع الخبز أو نقدمها بشكل ثاني بدون خبز. يعني نخلي الشيء اللي يحبوه الزباين ونغيره بشكل انه ممكن ان احنا قدمنا طبق جديد باستخدام المواد الاوليه اللي احنا اوريدي نستخدمها في الاطباق الافضل مبيعا عندنا. الشيء الثالث هو مراجعه المواد الاوليه اللي احنا نستخدمها في الاطباق. في فتره ازمات دائما يصير في تغير في اسعار السلع، خاصه السلع المستورده، ممكن تقل في السوق، ممكن سعرها يرتفع. ففي هذه الفترة يفضل ان احنا نراجع تكلفة الاطباق عندنا، وش المواد اللي نقدر نغيرها ببديل يكون محلي او متوفر بشكل دائم في السوق، ممكن يكون جودته نفس الجودة او اعلى منه بجودة، بس احنا ما كنا مطلعين على الخيارات الثانية. فهذه الفترة ممتازة جدا ان انت تشوف وش الخيارات الثانية المتوفرة في السوق وتتأقلم معها، أو على الأقل تكون عندك المعلومة حتى في حالة انقطاع المنتج اللي أنت تستخدمه يكون عندك الخيار البديل متوفر وجاهز. الخطوة الثالثة اللي نقدر ندرسها في فترة الركود هي مراجعة خطة سير العمل داخل المطبخ أو داخل المنشأة. أحيانا بعض التغييرات الصغيرة قد تنتج إلى تحسين كبير في مستوى الأداء وتسريع الأداء داخل المطبخ، وتقليل من الأخطاء الواردة اللي تحصل بشكل عام داخل المطابخ. يعني مثلا الأوردرات اللي تطلع ناقصة أو خطأ أو يكون فيه مشكلة في التقديم، ممكن أن هذه الأخطاء دائما تنتج بسبب خطة سير العمل داخل المطبخ تسبب هذا الشيء. فنراجع خطة سير العمل بشكل مركز مع الطاقم اللي يشتغل داخل المطبخ، ناخذ ملاحظاتهم ونعرف وش الأشياء اللي هم يعانوا منها
واحيانا تغيير مكان جهاز واحد قد يحدث تاثير كبير داخل المطبخ، يعني يساعد الموظفين ويساعد المنشاه بشكل عام. فاحنا ندرس خطه سير العمل من وقت استلام المنتجات الى وقت تخزينها، الى وقت تبريدها، تحضيرها، طبخها، ثم تسليمها الى العميل. ايضا من الاشياء اللي نقدر نسويها في هذه الفتره هي مراجعه الاجهزه المستخدمه عندنا داخل المطبخ. اذا كان في عندنا اجهزه تحتاج الى صيانه احترازيه، فهذا يكون وقت مناسب ان انت توقف الجهاز، تعمل له الصيانه الاحترازيه. اذا كان يحتاج بعض القطع انها تتغير بشكل دوري، نغيرها في هذه الفتره. إذا كان عندنا أجهزة ما عملنا لها تنظيف دوري من فترة وتعقيم بشكل كامل، هذه فترة مناسبة أيضا أن احنا نوقف الجهاز ونعمل له تنظيف كامل. جميع الأجزاء اللي في الأجهزة أحيانا تكون يمكن أنت تنظف جزء منها اللي يكون ملامس إلى الطعام، بس باقي الأجزاء ما تكون يعني فيها اهتمام كبير بالتنظيف بشكل يومي. فهذه فترة مناسبة أن أنت تفك الجهاز وتنظفه من جميع أجزائه وتعقمه حتى تتأكد أنه يكون شغال في الفترة الجاية، وإذا لاحظ عليه أي تلف ممكن أنك تبدله. في نفس الوقت الاستثمار في أجهزة جديدة ممكن أن أنها تسرع أو تحسن من الأداء، وفي نفس الوقت إذا كان أنت مثلا حاس أن تكلفة الموظفين عندك عالية أو حاب أنك تقللها، أحيانا في بعض الأجهزة تستثمر فيها راح تغنيك عن الموظف أو أن تقلل من حاجة الموظفين. مثلا يعني يمكن الأشياء اللي تسويها يدويا حاليا ممكن تأخذ مع الموظف ساعة، بس ممكن لو تشتري جهاز يسويها لك في 5 دقائق، فأنت كده وفرت من وقت الموظف وممكن قللت حاجتك من العدد الكبير من الموظفين في نفس الوقت. فهذه من الأشياء اللي نركز عليها في هذه الفترات اللي ممكن تساعدنا بعد ما ترجع الأمور إلى وضعها الطبيعي، تكون احنا مستعدين لاستقبال الزباين، وفي نفس الوقت طورنا من نفسنا وقدرنا ان احنا نكون مستعدين لفترة النمو القادمة. النقطة الأخيرة اللي ممكن نركز عليها في هذه الفترة هي منطقة الجلوس ومنطقة استقبال ومنطقة تسليم الطلبات. بسبب التغيرات اللي صارت في الفترة الأخيرة في أنواع جديدة من البزنسز ظهرت، ما كان منطقة الاستقبال حقنا مستعدة إليها، مثل خدمات توصيل الطلبات. في كثير من المطاعم الحين يعانوا من أن يكون عندهم عدد معين من عملاء التوصيل اللي يكونوا متواجدين في المطعم ينتظروا استلام الطلبات واللي يكون فيه زحمة. فيفضل ان احنا نخصص مكان معين اليهم يعطي اريحيه الى باقي الموظفين او باقي الزباين انهم يرتاحوا في المكان بدون ما يكون في زحمه في منطقه التسليم. ممكن توسع منطقه الجلوس او تباعد الطاولات عن بعضها، بسبب يمكن يكون بعض الناس يعني حريصين الفترة هذه على أن تباعد أو يكون فيه مسافة بين الطاولات عن بعضها. ممكن هذه من الأشياء اللي نقدر نعيد النظر فيها إذا كان عندك أنت مقتض منطقة الجلوس، تقلل من عدد الطاولات حتى تعطي أريحية أكبر إلى الضيوف. هذه هي كل النصائح اللي حابين نقدمها اليوم، وإن شاء الله قدرنا نفيدكم ببعض النصائح، ودمتم سالمين، وشكرا على متابعتكم.